قال مسلم حدثني اسحاق بن منصور قال اخبرنا ابو جعفر محمد بن جازم الثقفي قال حدثنا اسماعيل بن جعفر عن عمارة بن عزية عن خبيب بن عبد الرحمن بن إسحاف عن حفص بن عاصم بن عمر بن الخطاب عن أبيه عن جده عمر بن الخطاب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال المؤذن الله أكبر الله أكبر فقال أحدكم الله أكبر الله أكبر ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله قال أشهد أن لا إله إلا الله ثم قال أشهد أن محمدا رسول الله قال أشهد أن محمدا رسول الله قال حي على الصلاة قال لا حول ولا قوة إلا بالله ثم قال حي على الفلاح قال لا حول ولا قوة إلا بالله ثم قال الله أكبر الله أكبر قال الله أكبر الله أكبر ثم قال لا إله إلا الله قال لا إله إلا الله من قلبه دخل الجنة۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مؤذن جب اذان دیتا ہے تو اذان کا اگر انسان جواب دیتا ہے تو وہ شخص جنت میں داخل ہو جائے گا۔